مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا لكم اليوم شقة المساحة ديالها 49 متر كاري في الطابق الأول والطابق الثاني في هذه العمارة اللي مازال جديدة. بسم الله على بركة الله. فيها جوج غرف، صالون كوزينة وحمام. على المدخل كما كتشوفوا كاين الصالون اللي كبير ومشمش. الشقة اللي مشمشة مزيان، شمس العشية كاملة. فينيسيوني غزالة كما كتشوفوا. بالنسبة للعمارة راها شوكة مشمشة مزيان، جات فيها التجزئة اللي جديدة، قريبة البحر ب10 دقائق على رجليك. هنا كوزينة، كويزين ايكيبي، مازال غيركب الفران فورنو ولاوت. كوزينة اللي بالباركو ديالها. بالنسبة للثمن ديال هاد الشقة 35 مليون ونص، قابل للتفاوض. مازال ديسبونيبل الطابق الأول والطابق الثاني. هنا بلا تشوفو عمارة اللي مازال يلاه تفينات، مازال غيكون العشية ان شاء الله الميناج. هنا الغرفة الأولى بالبلاكار. هنا كاين الحمام بلاصة دوش، كرسي و الفاسك بلا ميغوار ديالو. هنا كتلقى الغرفة الثانية هي هذه العمارة. إذا الشقة هي هذه 49 متر كاري، 35 مليون ونص، قابل للتفاوض. شكرا على المشاهدة. السلام عليكم ورحمة الله.